عشان في البلد كبرنا فيه وترعرعنا فيه ونزلت اتفاقية السد العالي اللي هي الصاعقة فوق ناس النوبة القديمة زي أمي والجديدة زي مرات أبويا لكن احنا قاعدين هنا الواحد يحب البلد ما عرفش My name is Fikry El Keshev. I'm just trying to hold on to the memories I have, maybe trying to revive them in the only way I can.